اليوم 100، 100 والله 100، 100 اليوم 100، 100 والله 100. ابو 100 بشر شلونك بالامتحان؟ 100 اليوم 100، 100 والله 100. وقف لي مصارن 600، شلونك بالامتحان؟ روح اسال امتحان قل له شلونك بمحمد؟ حليت حل ما صاير، من قد ما حليت زين حتى السؤال الثاني جابه لي. وقف، انت كم سؤال حليت؟ 8. يا اخي ايش دعوه المطلوب 4. وحليت 4 بمناظر و4 بلا مناظر. يا اخي ايش دعوه حليت 8؟ يلا عني وعن والدي. إيه هو صيام لو امتحان. المهم تريد تقنعني كل اجوبتك صحيحه؟ روح ادخل للقاعه وشوف المراقب بعد الهسه واقف يصفق، الهسه واقف يصفق يقول لي معقولة معقولة هاي القرعة هيك بها ذكاء؟ قلت له استاذ هاي بس حط لها رقم سري تصير قاصه بها كنز. المهم السؤال الاول شلون حليته؟ شنو كتبت؟ لا هذا ما يجاوبون عليه، شوف ما قرأت السؤال يقول لك اعبر ما ياتي، عبرت على السؤال الثاني. وقف وقف، دقرا عدل، اعرب ما ياتي مو اعبر. إيه هو شنو نهر؟ نفس هذا السؤال سالته للمراقب الواقف.